يعني تخيلي عندك ولد هسه ودا يتزوج وكنتك بالبيت وبنتك متزوجة وزوجها بالبيت. اي، شو يصير؟ شو يصير؟ ما تعاركيهم؟ لا، اعاركهم. هاي مو ليش قلت لك ما اريد المستقبل، لان حتعارك. خايفة على ابنها. اي والله، اي واحد يعني يضمن حقه من هسه، شو خسران؟ اي. زين، شنو اقوى مشكلة تسوي لك اياها او اصغر مشكلة تسوي لك اياها؟ يعني شي على الخالية والمليانه تسوي لك سالفه، شنو هي؟ تعال شوية، خل تدلي لي. اي. تعالوا هنا يمي. هي مو تقرا. اي، سوي شوي الكاميرا، خل نشوف، خل نشوف. هي مو تقرا. حتى هذا الوجه الحسن البريء يحفظوه كل مشاهد عراقي، يحتفظ به بذاكرته من تكبر هاي البنية ويصير عندها اولاد لحد يتزوج منهم. اي، مو تقرا هي. انا اظل اصيح، اقوم هاي ضايجه، مالي خلوق اتعارك على سعد، اظل اصيح منو اخذ فلان شغله، جيبوا لي هاي على السريع، لحد ما نتعارك تصير ونرجع ونرقص، اي. ترتاحين، تهدئين. وراها.